عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله هعمل معاكم اقراص كده حلوة للبرد ناخدوها، يعني اللي عنده برد، سعال، رشح، ومنها كده كده برضو ترفع المناعة. طبعا انا بعتذر سامعين صوتي، انا عندي برد فاستغليت ان انا اعملها، وبالمرة كمان ان شاء الله ان انا اوريها لكم يعني بتعمل ازاي. علشان نعمل اقراص الجنزبيل دي، انا هنا عندي جنزبيل فريش بشرته، خليته بقى كده يعني حوالي 3-4 معالق كده صغيرين، ودي كوباية عسل نحل بحبة البركة، وكوباية مية، وهنا قرنفل مطحون، ومعايا ليمون. اول حاجة انا هعملها هحط حلة على النار، هحط المية، بسم الله الرحمن الرحيم، هحط الجنزبيل الفريش ده، هحطه كده جوه، وهحط القرنفل المطحون، وهنزل بالعسل النحل كله في المية. انا نزلت العسل اهو كله، دلوقتي هحط ليمونية، هعصر ليمونة، بسم الله الرحمن الرحيم، بالشكل ده كده. وهقلبه بقى وهسيبه على النار. انا عايزاه يبقى عامل معايا زي العسل اللي احنا بنحتاجوه للكنافة والحاجات دي، بس انا عايزاه اتقل شوية، يعني انا هتقله عن ما احنا بنحتاجه، انا عايزاه يكون معايا يبقى عسل تقيل. تمام، خلاص هسيبه بقى على النار كده زي ما قلت لكم، واول ما يخلص معايا على طول هرجع لكم اوريكم هنعمل ايه. زي ما انتم شايفين، بصوا بتغلي معايا ازاي، بدأ ان هو العسل يستوي زي ما قلت لكم، ان هو يتخن معايا ويبقى زي ما انا عاوزاه. دلوقتي بقى انا هاخده هصفيه، بسم الله الرحمن الرحيم، هصفيه لان انتوا شايفين هيكون فيه القرنفل مطرح ما هو اتضرب، طحنش كويس، خشن معايا. انا كده صفيت اهو، بصوا كل ده كان هيبقى معايا في الاقراص اللي هنعملوها، طبعا مش هتكون حلوة. اهو كده انا صفيتها كويس. هاخد بقى دلوقتي ده هرجعه تاني يكمل معايا، بس علشان ما يكونش فيه اي تكتلات ولا اي حاجة واحنا بناكلوها، يعني لان احنا كمان مش هناخدوها احنا بس، احنا هنديها برضو للاطفال اللي عندهم 5 سنين كده، يعني هتعلي معاهم المناعة، وهتعالجهم لا قدر الله لو عندهم سعال، عندهم بلغم، كل ده هيبقى كويس هينفعهم، يعني كل ده هيبقى كويس. دلوقتي انا هسيبها تكمل زي ما قلت لكم، انا عايزاه يتخن عن كده اكتر من كده، هبقى اوريكم ازاي برضو، وهرجع لكم تاني على طول. بقى القوام اللي انا عايزاه شايفين عامل ازاي، بصوا هقول لكم بقى هتعرفوا ازاي ان هو استوى. هاتوا كوبايه ميه وحطي معلقه صغيره كده فيه، بصوا عمل معايا، بصوا شايفين عامل ازاي اهو. هو كده طالما مسك كده جوه كوبايه الميه، هو كده خلاص استوى. دلوقتي بقى انا هعمل ايه، هنا انا حاطه سكر بودر على نشا، همسك بقى كده، بسم الله الرحمن الرحيم، كده اهو على شكل دواير. تمام، انا لاني مش مالكه كويس هعملهم وهرجع لكم على طول اوريكم هتبقى ازاي، بس هي هتبقى معايا على شكل دايره. تمام، ان هي اقراص يعني زي البرشام والحاجات دي، زي الحاجات اللي بنجيبوها من بره بتاعت احتقان الزور. انا دلوقتي هعملهم كلهم وارجع اوريكم ازاي. انا وزعتها كده زي ما قلت لكم، طبعا هي مش طالعه معايا مدوره خالص، بس هي مش مهم، هنبقى في الاخر ناكلوها يعني. هستناها تبرد خالص خالص، وهقوم مغلفاها بالسكر البودر ده والنشا اللي انا حطيته فيه، بدأ ينشف اهو.
اهي بدأت تنشف. هغلفها زي ما قلت لكم بالنشا اهي دي اهي كده دي نشفت. هغلفها بقى زي ما قلت لكم بالنشا والسكر البودرة واحطه في برطمان وهبقى اوريكم ازاي شكلها في الاخر. غلفته كله بالسكر والنشا زي ما قلت لكم اهي اقراص. انا طبعا قبل ما يبرد معايا شويه اخدت كل واحده واحده كده وعملتها بايدي وبططتها كده اهو. دلوقتي بقى هنشيلوه في البرطمان. اتمنى ان شاء الله ان انتوا تجربوه، وانا متاكده ان شاء الله باذن الله هيريحكم شويه من الكحه والرشح. كمان ده هيرفع مناعه الاطفال معانا وهيرفع كمان مناعتنا احنا ككبار. اهي اقراص الجنزبيل والقرنفل والعسل والليمون. طعمه حلو جدا مش وحش. اتمنى انتوا تجربوه. الف سلامه عليكم. باي باي.